احنا دولة صعبه، بس يراد لنا ما يلي، يعني هذا مهم اللي راح اقول. خوش. يراد شكو واحد تابع للامارات، هذا ذيل واحد من الذيول التابع للامارات انقص ايديه ورجليه. هاي وين؟ هنا بالعراق؟ بالعراق، اللي مسوين كتل، اللي مسوين احزاب، اللي مسوين مدري ايش، اللي مشتغلين ملفات، اللي صايرين تجار كبار، يعني هذا ذولا ذيول الامارات يجب ان تتقلم اظافيرهم ومخالبهم تقص حتى تبقى هذه الدويله بدون مخالب، والدولة تعرفهم واجهزة المخابرات تعرفهم، كل تعرفهم. زين، جنابك هم تعرفهم، اعطينا هيك تلميح هسه ما نريد. احزاب تابعه للامارات. احزاب. احزاب تابعه الى قطر، احزاب تابعه الى تركيا، هذول الذيول. كرديه، سنيه، شيعيه؟ ما سمع كلمة ذيول قبل يعني؟ هسه انا بس انا اسال جنابك. ذيول كرديه، سنيه، شيعيه، هاي الاحزاب. ذيول تركيا سنيه، وذيول الامارات، وذيول قطر، وذيول السعوديه، اربع ذيول عندنا. هسه واحد عنده ذيل، بس هاي اربع ذيول. هذول يراد لهم تقليم اظافر خالب ونلاحقهم بالموارد والفلوس منين تجي.